مرحبا شباب بنات، كيفكم؟ معنا فيديو جديد اليوم يا جماعة. رجعت لكم بلعبة House Flipper. طبعا اللعبة يا جماعة زمان صورت لكم عليها فيديو، بصراحة أنا كنت مصور كاميرا وصوت ومايك كل اشي، بس الفيديو ما زبط. فهسه بدي اشتري بيت، معاي يعني 88,000، فبدي اشوف احسن بيت واشتريه. لقيت يا جماعة بيت سعره 49,750، أنا معي 88,535، فراح اشتريه نفس السعر. هذا كم غرفة؟ ثلاث. تمام يا جماعة، وهسه راح ندخل على البيت، راح نشوفه ونسويه ونبيعه. أول إشي وزي دايما بنلم الزبالة. ويا جماعة هاي نافذة ما أكبرها، باب وشباكين، يعني والله جد كثير كبير. شوف حتى الباب. طيب وهسه شمال معلم. هسه يا جماعة بدنا ننظف بالممسحة ثلاث أشياء هما. طيب اغسل النوافذ، طبعا هذول ثلاث برضو، بس هذول يعني ثلاث شبابيك كلهم، اما قبل شوي شباكين وباب، باب كبير كمان. الحمام، ارمي القمامة، وين القمامة اصلا؟ هاي في هون. اعطيني 30 عملة، والله ممتاز. برضو يعني 33 ورا بعض. قم بوضع المعجون على الجدران. نشتري الجص، نحط هنا. أتوقع في وراي كمان صح؟ أتوقع، ما بعرف. أيوة بالضبط. هنا هسه نظفنا البيت سويناه، بس بدنا ندهنه، نغير الأبواب، الأثاث والسواليف هاي، ونبيع البيت بأفضل سعر ممكن. يلا نبلش. يعني بس هاي في أشياء بدنا نبيعها، مثلا هذا الأشياء القديمة على الأخير يعني ما كهو. 2000 years later. يا أخي حتى الشاشة قديمة، الله أكبر، حتى الشاشة. طيب هذول الأضواء مرتبات منيح. المكيف 100% برضه بدنا نبيعه. بسم الله، بقول شو هذا اللي بيتحرك، طلعت المروحة هاي. طيب يا جماعة زي ما شايفين صار معنا 48,944. ايه نفس العدد. تمام هيك يا جماعة بعنا كل اشي بدنا اياه. فهسه راح نبلش. اول اشي راح اسوي هذا الباب طبعا، والحقه 2000. شو افخم باب يا جماعة. انا بقول هذا فخم هيك بحس الله هذا، بس يعني اتمنى لو كان شكله احلى هيك كلاسيك. فهسه بدنا نشتري دهان. في دهانات جفت، دهانات نشائية، دهانات مفتاح. راح ناخذ دهانات الجص. شو راح ناخذ منها؟ شو رايكم يا جماعة نخليه نفس لون البيت ازرق؟ والله عجبني اللون صراحة. ثواني ورا. ايوه هيا هيا هيا. شوفوا يا جماعة اذا حلو بنحطه. مش. مش عارف صراحة. خلينا نشوف اشي بيشبهه. مثلا هذا جربته عجبني. شوف، ايوه هذا يا جماعة، هذا حلو. خلاص يلا خلينا نحط هذا. هذا يا جماعة كان اسمه الجنوب. طبعا السقف بقدر ادهنه، بس ليش ادهنه من الاصل يعني؟ بس هيك منظر. مش عارفة يا جماعة، بيت شكله غريب صح؟ فهسه بدنا نشوف. ثواني يا جماعة، هسه بورجيكم شو بدي. والله ماني عارف شو اسمها. البلاط، البلاط صح. ايوه بدنا نحط اشي مرتب يا جماعة، اشي مرتب، مثلا خشب. دقيقة يا رب يكون موجود. خلص رايكم يا جماعة نحط ورق جدران اللي بيجي خشب. في ناس بحطوا منه على الأرض كثير يعني. هذا يا جماعة شو رايكم؟ خلينا نجربه أول شي. طب هذا شو اسمه؟ الصراحة أنا بقول هذا الصراحة يعني. طيب يا جماعة هاي زي ما انتم شايفين. فهسه بدنا نحط باب للحمام، باب داخلية الكلاسيك. خلينا نحط هذا يا جماعة، والله حلو تمام. اما المطبخ، المطبخ راح يجننا كثير بحس والله. بس هسه خلينا نكمل الصالة يا جماعة، مش صح؟ يلا خلينا نكمل هذا اللي هي غرفة المشيبة. ايش والله شكلي يا جماعة راح احطها، هاي كثير حلوة. ثواني. هاي، اوه باي ما اغلاها. نحط لون اسود يا جماعة زي هيك. بنفع انها تنقلب مثلا. هو بزبط بس في شنطة. يا جماعة راح نحط هاي هون. يا جماعة راح نحط هون رف، هو هيك بالضبط زي هيك بس ولا بيختلف، هذا برضه هيك بس هيك يا جماعة. بقدر أقول إنه بلشنا نسوي فيها يعني الصراحة، إنه قبل شيء ما كنا مسوين إشي يعني، بس هيك سريع. هاي يا جماعة بتشبه اللون الأسود، فخلينا نحطها. وين نحطها يا جماعة؟ دقيقة يا جماعة بدنا نحط ستائر. طبعا راح نحط، أنا اشتريت هاي، هي أتمنى تكون حلوة. طبعا بقدر افتحها واسكرها، ونفس لون الطقم الكنبايات. حلو يعني شغلة حلوة كثير. فش رايكم يا جماعة انه هنا نحط طاولة صغيرة؟ صراحة من اول ما حطيت الكنبايات فكرت بهذا الاشي، بس قلت خليني اشوف شوي يعني لسه. دقيقة دقيقة، بدنا نشتري شاشة كمان نحطها هون. اتوقع هيك سويتها منيح، اتوقع، ما بعرف انه فيها صعوبة شوي. مكيف برضو اهم اشي، اهم اشي بالحياة كلها طبعا. حط الكنباية هاي هون انه حتى هيك داخل لجوا بحسها صح. نجيب هاي الطاولة نحطها هون، هاي الحل. والله يا جماعة المنظر خرافي، والله خرافي بصراحة. مش اني بتخوف، بس والله جد خرافي، عجبني يعني. مش عارف كيف يعني ثاني مرة بس بسوي بيت وهيك طلع معي. هسه بدنا نحط طاولة بالنص، يعني مش طاولة صغيرة زي تبعت قبل شوي. مثلا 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 هاي، لا كبيرة بزيادة، كبيرة بزيادة، كبيرة بزيادة، كثير كبيرة حتى، مش كبيرة بزيادة كمان. هاي دقيقة أشوف. دقيقة يا جماعة، بدنا نشوف آخر مرة إذا في طاولات، لأنه هاي ما في منها لون أسود يعني، بس في منها لون بني أقرب لون، بس يعني فيش إشي. والله هاي حلوة صح، والله حلوة. 2000 بول، بس والله بتكون الصراحة والله حلوة جد. شوفوا يا جماعة مرتبة هيك فخمة طاولة طاولة، يعني مش طاولة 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 طاولة، بس طاولة، فاهمين كيف يعني؟ يعني نحط أي نبات موجود، نباتات مثلا، مثلا ما بتغير لونه. أيوة بدي يتغير لونه بس. والله في لون أسود، والله ممتاز يا جماعة. حط هون واحدة بس من هذا النوع بس، أما النوع الثاني دقيقة في لون أسود. شوف إذا بتطلع منظر مرتب. والله منظر حلو يا جماعة، والله منظر خرافي الصراحة. خلاص يعني، فهسه يا جماعة وأخيرا وأخيرا كملنا من الصالة وغرفة المعيشة. صراحة كثير حلوة. هون في شاشة ومكيف، مكيف، مكيف. طبعا هاي الأضواء. صح، أهم إشي كمان بدنا نحط أضواء للإضاءة. والله يا جماعة هاي اللمبة حلوة الصراحة. والله منظر خرافي. هيك هيك بقدر أقول إني كملت الصالة 100%، يعني خلص ما ضل شي. هسه الحمام ليش حطنا على غرفة؟ يعني مو حمام. المهم الحمام بدنا نشتري أول إشي، انتوا عارفين يا جماعة وجماعة بنفس الوقت. لا مش أول إشي، يعني أول إشي بدنا نحط مغسلة. شوفوا ما بنصب عليهم، في مي كمان. حتى مبروك للي بده يشتري البيت، يعني بنباع هسه 68,000. والله حلو السعر. طيب يا جماعة هسه كملنا الحمام برضه. لا الإضاءة، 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 الإضاءة. هيو هذا اللي بدي إياه بالضبط. حتى برضو نفس لون الديكور. يلا يا جماعة، شايفين؟ قلت لكم انا ريانكو gaming، قلت لكم صح ولا لا؟ خالص قلت لكم. بدنا نيجي عند المطبخ واللي هو الاشي اللي راح يجننا، هيك اتوقع، هيك حاس كمان برضو. دقيقة دقيقة، شفت واحد والله هذا حلو، خلينا نشوف يا جماعة، بس خلينا نشوفه. والله حلو، خلينا نحطه هسه يا جماعة. ليش هيك المطبخ بحول العيون صح؟ هيك تحسوه ثلاثي الأبعاد، أبصر كيف جاي. المهم يا جماعة يعني مطبخ، يعني شو بدكم فيه؟ مطبخ خلص، مطبخ مطبخ خلص، مطبخ مطبخ خلص، فيش يعني. هذا أول إشي يا جماعة، هذا أول إشي. طبعا راح نحطه، وين نحطه؟ هون هيك مثلا، تمام. نحط هاي تحت. حطينا هون شباك يا جماعة، بعرف ممكن تستغرب من مكانه، فلا تنسوا تحطوا اللايك والاشتراك لاني بصراحة تعبت كثير بهذا الفيديو. متحمسين يا جماعة عشان نبيعه ولا لا؟ متحمسين؟ يلا في البيت يا جماعة، والله بصراحة اسطوري. في شوية شغلات نسيت اعملها مع اني انا عمدا مش عاملها. فالله يا جماعة متحمسين. سعره 75,000، وهسه احنا كم معنا؟ 16,000، يعني بنربح فيه كمان شوي بس ما بعرف. يلا يا جماعة، 1 2 3، دقيقة دقيقة دقيقة، لا لا خلاص خليك. يلا 1 2 3، وبعنا البيت يا جماعة وصار معنا 92,000. وهون تكون نهاية الفيديو. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا ال like وال share. طبعا ما عليكم من هذا المكتب تبعي، يعني إني بايع فيه كل إشي، مسوي كل إشي. ولا تنسوا تحط like واشتراك لأني تعبت كثير بصراحة بهذا الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.